السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم إن شاء الله بغيت نهضر معكم في واحد الموضوع اللي هو عنوان السلسلة ديال يوميات امرأة جالسة في الدار. أنا قررت كيف ما لاحظتوا في بداية الفيديو أنني نحيد هذه جالسة في الدار، ماشي لأنها ما بقاتش كتعجبني، أنا ماشي غير أنا اللي كتعجبني وبزاف ديال الناس ولاو كيستعملوها، فالحمد لله لأنني شجعت الناس يفتحوا أبواب كانت مغلقة من قبل، لأن شحال ديال الناس عرضوا هذا العنوان هذا وما عجبهمش، ودابا ولينا كنشوفوه بزاف ديال الناس أيضا كيستعملوه هنا في اليوتيوب، فالحمد لله حاجة مزيانة. المهم أنا قررت أنني نحيد هذاك الجزء لأنه أدى العمل ديالو، ومرت هاد السلسلة هادي بواحد الفترة ديال بحال نقولوا فترة ديال الطفولة، أنا بغيت هاد السلسلة هادي تكبر وتنمو وتنضج بغيت مواضيع جديدة يطرحوا في هاد السلسلة هادي، ماشي غير الطبخ والأعمال اليدوية، لأنني مدة طويلة وأنا كنفكر آآ يعني شنو ممكن أنني نقدّم، شنو ممكن أنني نزيد حاجة تكون ما كايناش، حاجة اللي تفيد يعني ما كايناش متداولة أو مستهلكة في اليوتيوب. الحمد لله كاينين الوصفات، كاينين الناس اللي كيعرفوا يطيبوا أحسن مني، كاينين الناس اللي كيعرفوا يخيطوا أحسن مني، كاينين كل واحد وشنو عطاه الموهبة ديالو الله سبحانه وتعالى. أنا كنديباني الحمد لله، ولكن بغيت هاد السلسلة هادي تولي أكتر من مجرد طبخ، مجرد وصفات، مجرد أعمال يدوية. ما كرهتش أنني نفتح واحد، ما عرفتش مازال ما عرفتش كيفاش غادي نعمل نحقق هاد الفكرة هادي، ولكن ما كرهتش لو أنني نفتح واحد الباب اللي نقدر نعبّر فيه على بزاف ديال الأشياء اللي ماشي غير أنا، بزاف ديال الناس كنشوف في التعاليق عندهم مشاكل، عندهم صراعات نفسية. هذا راه جزء يعني لا يتجزأ من طبيعة الإنسان، أننا دايمًا في صراعات مع النفس ديالنا، صراعات مع الناس اللي عايشين معانا، مع المجتمع، مع كل شي. هاد الشي راه شيء طبيعي، فما كرهتش لو أنني نفتح واحد الباب نبقى نعبّروا فيه كاملين، نتشاركوا فيه هاد الصراعات هادو اللي عندنا مع نفسنا. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش بأن ربما يكون عندك واحد المشكل مع نفسك، كتظن بأنك أنتِ الوحيدة اللي عندك هذاك المشكل، وهو في الحقيقة الناس بزاف عندهم نفس المشكل. وأيضًا يقدر هذاك المشكل يبان لك عالم وجبل بواحد الحاجة كبيرة اللي قاهرك وغلبك، ولكن في الحقيقة ناس مروا من نفس المشكل قبل منك، يعني ماشي غير عدد صغير، عدد كبير ديال الناس وتغلبوا على هذا المشكل هذا. المهم أنا كنحاول أنني نعبّر على شنو كيدور في راسي هذه مدة طويلة، فما كرهتش هاد السلسلة هذه تطوّر وتنمو وتنضج وتولي واحد الحاجة اللي نلقاو فيها أكتر من الطبخ وأكتر من الأعمال اليدوية، نلقاو فيها واحد الونيس، نلقاو فيها واحد العالم صغير اللي نقدروا نتشاركوا فيه المشاكل ديالنا أو الصراعات ديالنا. بعد هاد المقدمة الطويلة العريضة غنشرح لكم بعد شنو كنعمل هنا في الفيديو. كيف ما شفتوا أنا في الليل وجدت المقادير، وأيضا وجدت هذيك البان ديال المافنز، غنعمل مافنز ديال الشوكولا في الصباح، لأن عندي 2 وليدات من العائلة المقربة جايين يدوزوا عندي الويكاند، فهُما كيف ما عارفين الدراري الصغار في العطلة دائمًا كيفيقوا بكري عكس الوقت ديال المدرسة ما كيبغيوش يفيقوا، فأنا بغيت الصباح بكري نوجد لهم الفطور. فكيف ما كتشوفوا هنايا كنوجد المافنز ديال الشوكولا، وهاد الوصفة هادي فايتة حطيتها مؤخرًا في القناة، غنخلي لكم الرابط ديالها إلا بغيتو تشوفوه أسفل الفيديو. هنا كيف ما كتشوفوا في واحد زلافة كبيرة وضعت الدقيق، وضعت بودرة الكاكاو، أيضًا وضعت السكر، وضعت الملح، البيكنج صودا والبيكنج باودر اللي هي الخميرة الحلوى وبيكربونات الصودا. هادو هما العناصر الجافة ديال هاد المافنز. المقادير غنخليهمكم هنا في الفيديو كيف ما كتشوفوهم هنايا، وأيضا إن شاء الله غنخليلهم في أسفل الفيديو في خانة الوصف. كيف ما قلت لكم أنا عندي واحد 2 وليدات من العائلة المقربة كيجيو عندي مرة، ودابا عندي في الويكاند. من بين الحاجات اللي كنت كنفكر فيها بزاف لا في الليل ولا في الصباح هي كيفاش غتكون الحياة ديالي مبدلة إلا كانوا عندي أطفال.
بزاف ديال الناس كنشوفهم في التعاليق، ماشي غير في الفيديوهات ديالي، حتى في الفيديوهات ديال الناس كيطلبوا الدعاء بالذرية الصالحة، يعني ما عطاهمش الله الذرية وكيطلبوا الناس يدعيو معاهم، وأنا أيضًا كيدعيو معايا الناس بزاف. شكرًا بزاف، الله يجازيكم بخير. هاد الموضوع هذا ديال الأطفال موضوع كيبقى كيحدد المجتمع اللي عايشين فيه. كاينين شي ناس عليهم ضغوطات إلا ما ولدتش، إلا المرأة مزوجة وما عندهاش أطفال راه مشكلة كبيرة، لأن الأطفال ماشي غير بعض المرات ماشي غير حنا محتاجين الأطفال فقط لأننا يعني بغينا نعيشوا الأمومة وبغينا هذيك العلاقة الحميمية مع الأطفال ديالنا. كاين بعض الناس كيعيشوا كيخافوا إلا ما ولدات غيسمح فيها الراجل، لأن بالنسبة للراجل للمرأة لسوء الحظ الراجل بالنسبة للمرأة بزاف ديال المرات هو الأمان، يعني هو اللي عاطيها الدار، هو اللي كيخلص الكرا، هو يعني إلا ما عندهاش هداك الراجل غترجع لدار والديها. إلا رجعت لدار والديها يعني فاشلة وصافي، يعني الحياة ديالها تحطمت. للأسف هذه حقيقة كاينة في المجتمع ديالنا. بالنسبة لي أنا نهضر على راسي شخصيًا، أنا ما عنديش الأطفال الصراحة كنظن أنني عمري ما غادي يكونوا عندي الأطفال، وهذا إحساس كان عندي من شحال هذه ملي كنت باقا صغيرة، كان عندي إحساس أنني عمري ما غادي نولد. سبحان الله، والحمد لله الإنسان كيتأقلم مع الحياة ديالو، وضروري ما نشوفوا الحاجة الإيجابية في الحياة ديالنا، ما نشوفوش غير الحاجة السلبية ونتأزموا بها. كانت فترة في الحياة ديالي كنت باغا يكون عندي أطفال، لأنني كانوا صحاباتي كيولدوا، كيتزوجوا، كيولدوا، خوتي حتى هما كانوا كيولدوا، ولكن كيدوز الوقت وكتشوف أن الحياة ديالك، القصة ديال الحياة ديالك مختلفة على القصة ديال الحياة ديال ناس آخرين. ماشي ضروري حنا كاملين فحال. كاين الله سبحانه يقدر يكون امتحان من عند الله سبحانه وتعالى، ويقدر يكون رحمة، ما عرفتيش رحمة يعني حاجة فيها حكمة، ضروري غتكون واحد الحكمة. المهم أنا بالنسبة لي الحمد لله أنا ماشي ما مأثرش فيا هذا الموضوع ديال الأطفال. الحاجة الوحيدة اللي كنفتقدها مرة هي هذيك العلاقة الحميمية اللي كتكون ما بين الطفل والأم. شي بعض المرات كنقول ما كرهتش كون كانت عندي شي بنيتة صغيرة، ولكن الله سبحانه وتعالى عنده واحد الحكمة علاش ما كيعطيكش الأولاد. الحمد لله ماشي لا اعتراض على حكم الله، ولكن أنا بغيت نقول لكم أننا هاد المسألة هادي ما مأثرش فيا تمامًا، عايشة حياتي عادي. إلا بغى الله يعطيني الأطفال غتكون مفاجأة ولكن إلى أغلب الظن أنا كنظن والله أعلم أنا عمري ما غادي يكون عندي أطفال، والحمد لله ماشي مشكل. الله عطاني شحال من حاجة ما عطاهاش لناس آخرين، فالحمد لله. وأنا من هادوك الناس اللي عشت واحد يعني ملي كنا باقيين صغار ما كانش عندنا بزاف ديال ما كناش يعني عائلة غنية، فالله سبحانه وتعالى عطاني بزاف ديال الحوايج، فسافرت، مشيت لبلدان بعيدة، شُفت بزاف مشيت عِشت في أمريكا، عِشت بزاف ديال الولايات، عرفت الحمد لله كنت عايشة مرتاحة. ما نقولكمش أنا كنت غنية لاباس عليا، كنت عادية، ولكن يعني عِشت الحمد لله واحد الرفاهية، فالحمد لله الله سبحانه وتعالى عطاني أشياء ما كاينينش عند الناس آخرين، وهذا الشي عادي. الله كيعطي واحد كيعطيه الفلوس، واحد كيعطيه الولاد، واحد كيعطيهم له بجوج، واحد ما كيعطيه حتى حاجة ولكن كيعطيه واحد الحاجة نِعَم أخرى ما بايناش، فالحمد لله. المهم هنايا نكمل معاكم الوصفة من بعد ما خلطنا داك الشي الجاف، المقادير الجافة، خلطنا المقادير اللي كانت الزيت، البيض، وشنو آخر، المهم أنا غنخلي لكم المقادير هنايا مكتوبة. خلطناهم من بعد مزجنا، والحليب أيضًا، الحليب والفاني. هاد الوصفة هادي ساهلة بزاف، ما كتحتاج لا خلاط كهربائي لا حتى حاجة بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش يشعلوا الخلاط الكهربائي في الصباح فحالي. فمن بعد ما خلطت العناصر الجافة والعناصر السائلة مع بعضياتها، وضعتها هكذا في هاد الكويغطات، وشعلت الفران على درجة حرارة 180. عملت شوية ديال حبيبات الشوكولا من الفوق وغندخلها طيب من 20 إلى 25 دقيقة. كيف ما قلت لكم هاد الوصفة هادي ساهلة بزاف، ممكن توجدوها في الصباح وممكن توجدوها في الليل،
في أي وقت ممكن توجدوها، ما فيهاش صداع، يعني ما محتاجة لا خلط كهربائي لا والو، دغيا كتوجد. وكيف ما شفتوا هنايا كتوجد 18 القطعة، يعني واحد الكمية لا بأس بها. هنايا من بعد ما وجدت المافن غنشرب القهوة ديالي اللي في الأول كنت وجدتها. غناخد واحد المافن وغنمشي نفطر، وفي نفس الوقت غنوجد الفطور لهاد الوليدات هادو لأنني غادي نخرج، وبغيت نخلي لهم الطابلة في حالة جاهم الجوع فيما بعد ممكن ياكلوه. فوجدت واحد الطابلة حطيت فيها هاد المافنز ديال الشوكولا. اول حاجه غادي نحطهم في هاد الطبسيل هذا، اللي احسن حاجه فيه هو انه عنده الغطايه ديال الزاج، فكيبقاو محافظين، يعني ما كيبسوش ما كينشفوش، وايضا كيبقاو محافظين من الغبره ومن الحشرات والله اعلم. المهم كيبقاو محافظين. فغنوضعهم في هاد الطبسيل هذا وغنغطيهم وغنحطهم فوق الطابله ديال الفطور، اللي كيف ما كتشوفوا وجدت لهم شويه ديال البيض، حطيت ايضا شويه ديال الياغورت، العصير، الخبز، الجبن، الزيتون، هما عزيز عليهم الزيتون، شويه ديال المربى. حطيت هاد الطبيله هادي لانني غنكون مشغوله شويه، فغنخليها بحال هكذا، ما غنجمعش من غير الطبسيل ديال البيض. ملي غيساليو به هما غيديوه للكوزينه. غنخلي لهم هاد الطبيله هادي الا جاهم الجوع ممكن ياخذوا الماء، ياخذوا اي حاجه محتاجينها. من بعد ما قضيت الاشغال ديالي كامله، خرجت تسخرت، قضيت اللي عندي ما يتقضى في الدار. غندخل الكوزينه غنجمعها كيف ما كتشوفوا هنايا، وغنتلاقاو ان شاء الله من بعد ما نسالي الشغل ديال الكوزينه. اول حاجه غادي نحضروها اليوم ان شاء الله، غنحضروا واحد الباغيت كيجي زوين بزاف، صدقوني واحد الوصفه رائعه. كيجي هذا الباغيت هذا زوين لا في الطعم ولا في المنظر ديالو، وسهل جدا، خصوصا الا عندكم هاد الاله هذه ديال العجن. ممكن تستعملوا الكيتشن ايد اللي كتشوفوها اللور، لكن انا بالنسبه لي احسن اله للعجن هي هاد الكويزين ارت فود بروسيسور. بزاف ديال الناس كيسولوني عليها منين شريتها. انا شريتها من امازون، لان هاد الماركه هذه ماركه امريكيه ما مكيناش هنايا في فرنسا. الثمن ديالها تقريبا 400 وشي حاجه ديال الاورو. هنايا وضعت الدقيق ديال الفينو، كيلو ديال الدقيق ديال الفينو. غنوضع الملحه طبعا، وغنحرك الملح مع الفينو باش ما يقيسليش الخميره فيما بعد. غنوضع شويه ديال السكر، هذا غيعطي واحد اللون جميل. هنايا كيف ما شفتوا تقريبا ملعقه كبيره ديال السكر، وزايد شويه ممكن تنقصوا.
غير ما تزيدوش على ملعقة ونصف باش ما يجوش حلوين. الا جاو حلوين طبعا ما نقدروش ناكلو بهم الحاجة المالحة. غنوضع شوية ديال الحليب بودرة، تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار. كيف ما كتشوفوا هنايا انا كنعمل عيني ميزاني. هادشي اللي زوين في الوصفات ديال الخبز، ماشي ضروري نتقيدوا 100% بالمقادير. الوصفات ديال الخبز يعني كتبقى فليكسيبل مرنه، ممكن نزيدوا نقللوا من الحاجه، ماشي ضروري. هنايا غنضيف تقريبا 3 ديال المعالق صغار ديال الخميره الخبز لان الجو بارد بزاف. وغنسد على هاد الفود بروسيسور وغنبدا في الاول غادي نشعلو باش نخلط المواد الجافه مع بعضياتها، وغنبدا نضيف الماء. هاد الباكيت هذا غنعجنو غير بالماء حيت وضعت الحليب بودره. كيف ما شفتوا المقادير ديالو بسيطه جدا. عملت الفينو، الملح، حليب بودره والسكر. غنبدا نضيف الماء وانا كنحرك، يعني الماكينه راه خدامه. غنبدا نضيف الماء حتى نشوف هذيك العجينه وهذاك الدقيق كله تفسك وتبلل ولا كتله واحده. هنايا غنحبس وغنحرك بالمعلقه لان ضروري ما نعاونوا هاد الالات هادو، واخا تكون الاله كيف ما كانت ضروري ما نحبسوا ونخلطوا، لان لتحت فحال الا كيبقى داكشي المبلل لتحت والفوق كيبقى داكشي يابس، فضروري ما نحركوا باش نعاونوا هاد الماكينه هادي باش ما يعياش الموتور. كنبدا نضيف الماء كيف ما قلت لكم حتى كنحس تكونات واحد العجينه. هنا ما بغيتش نسرع باش تشوفوا الطريقه، لان هاد الطريقه هذه ممكن تستعملوها مع اي فود بروسيسور او محضرات الطعام اللي عندها الاوبسيون او الخاصيه ديال العجن. كيف ما كتشوفوا هنايا كتكون واحد الكتله ديال العجين. غنبقى نضيف الماء تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار في كل مره. كيف ما كتلاحظوا بسرعه العجينه كتشرب الماء، لان استعملنا الفينو فقط، ما استعملناش الدقيق الابيض، فغنستعملوا واحد الكميه لا باس بها. فيما كنشوف العجينه تشربات الماء كنزيد واحد الكميه اخرى وكنخلي العجينه تعجن. غادي نستمر في اضافه الماء حتى تبان لي العجينه فحال هكذا صافي، ما يمكنش تشرب الماء اكثر. فحال اللي كنشوف هكذا الروبو بدا كيتحرك بزاف والعجينه يعني ولات رطبه بزاف، ما يمكنلاش تزيد تشرب الماء. صافي هذا هو الحد، صافي كنحبس. هذه هي العلامه ملي كتبان لي العجينه فحال هكذا جرات كنحبس من اضافه الماء. غنحل الروبو وغادي نضيف تقريبا 3 إلى 4 ديال المعالق ديال الدقيق الابيض. ممكن تضيفوا الفينو كيف ما شفتوا هنا العجينه جاريه بزاف. غادي نضيف من 3 إلى 4 المعالق ديال الدقيق الابيض. كيف ما قلت ممكن نضيفوا الفينو، الا انه الفينو خصو مازال يتعجن باش ما يبقاش محبب. الدقيق الابيض دغيا كتجمع به العجينه، يعني دغيا كيتنسجم مع العجينه، ما كيحتاج شد ليك بزاف. غادي نسد وغادي نعجن فقط، يعني ماشي بزاف، شي 10 ديال الثواني. بمجرد ما كتشرب العجينه هذاك الدقيق الابيض غادي نحبس وكتكون عندي العجين جاهز. هذا الخبز هذا كيف ما قلت لكم ضروري ما العجينه تكون جاريه باش يجينا الخبز رطب ويجي زوين يعني لذيذ. العجينه ديالنا رائعه معجونه وفي بسرعه، يعني ما خداش وقت طويل. هاد الماكينه هادي دغيا كتعجن، ماشي بحال الماكينه ديال الكيتشن ايد هذيك ستاند ميكسر خصها مده طويله. هنايا بانت لي العجينه باقا جاريه بزاف، فزيدت واحد 2 معالق كبار ديال الدقيق وغنسد عليها واحد 5 ديال الثواني ل 10 ديال الثواني فقط. مجرد ما نحس بان العجينه صافي اندمجت، الدقيق اندمج مع العجينه، صافي كنطفي عليها. انا بغيت نشرح مزيان هاد العمليه هذه لانني كيجوني اسئله بزاف فيما كنستعمل هذا الروبو هذا. الناس كيسولوني بزاف عليه، فكنتمنى نكون شرحت لكم هنايا. العجينه ديالنا واجده. غندهن واحد البول او واحد القدر كبير بشويه ديال زيت الزيتون، ممكن ترشوا الدقيق الا بغيتو، وغادي نوضع فيه العجينه. غادي نغطيها وغنخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد الساعه. ومن بعد ما يتضاعف الحجم ديالها غنضغط عليها مره اخرى
وغنخليها تخمر مرة أخرى تقريبا نصف ساعة، يعني غتخمر 2 ديال المرات قبل ما نشكلوها. هذا كيساعد على أن الطعم ديالها كيجي زوين، كتجي فيه فحال واحد الريحة ديال الخميرة، ماشي الخميرة ديك اللي يعني خامرة، الريحة ماشي زوينة، بالعكس كتجي فيه واحد الخميرة ديال واحد الريحة ديال sourdough، يعني واحد الريحة باش نقول لكم حامضة ديال العجينة الحامضة اللي كتكون لذيذة وزوينة. هذه هي العجينة جاهزة كيف ما قلت لكم، غادي نخليوها تخمر ساعة تضاعف الحجم ديالها، نضغطوا عليها نخرجوا الهواء ونخليوها تخمر نصف ساعة أخرى، ونتلاقاو إن شاء الله ملي تخمر العجينة. بما أنني جبدت الروبو جبدته، غنعجن العجينة ديال الشوسون أو ديال الكالسون أو ديال البيتزا في هاد الروبو هذا. ماشي ضروري تستعملوه لهاد العجينة هادي، ممكن تعملوه غير بيدكم. هنايا غادي نعمل تقريبا 2 كيسان ديال الدقيق الأبيض أو 2 زلافات صغار، ونصف زلافة ديال الفينو. غادي نوضع الملح طبعا واحد الملعقة صغيرة، غنوضع أيضا شوية ديال الحليب بودرة تقريبا 2 معالق كبار، ملعقة صغيرة ديال السكر، غنوضع شوية ديال الزعتر اليابس باش نسمو هاد العجينة هادي، وغنوضع أيضا ربع كوب ديال زيت الزيتون. هذه الخميرة ديال الخبز غنضيف تقريبا معلقة ونصف معلق صغار. هذا الزيت ممكن تستعملوا زيت الزيتون أو زيت المائدة، والمقادير نكتبهم لكم إن شاء الله هنايا في الفيديو. هنايا غنوضع شوية ديال الزعتر اليابس. بغيت نسولكم شنو هو الفرق ما بين الزعتر والزعترة، انا دائما كيتخلطوا لي، ما كنعرفش شنو هو الفرق بيناتهم. غادي نحرك هاد المقادير الجافة وغنعجن هاد العجينة هادي بالماء، نخليه يدور، نخلي الروبو يدور حتى تجمع العجينة. دغيا غادي تعجن هاد العجينة هادي لأنها ما بغيناهاش تكون مطلوقة بحال العجينة ديال الخبز، لأنها غتعذبنا بزاف وما غيجيش الشوسون واقف مزيان، غيجي يعني غيهبط للأرض، ما غيجيش زوين. وحنا عارفين بأن العجينة ديال الشوسون هذا اللي عامل بحال البيتزا، يعني كيكون العجينة ديالو كيف نقول لكم ماشي بحال ديال الفطائر، خصها تكون قطنية، خصها تكون شوية قاصحة كريسبي. فغنبدا نضيف الماء حتى تجمع العجينة وتتلك. العجينة خصها تكون كيف ما قلت لكم، كنعاود نكرر مع راسي، العجينة خاصها تكون شوية مجموعة. وهذا الروبو هذا رائع جدا للعجينة، الناس اللي كيعجنوا دائما وخصوصا الناس اللي عايشين في امريكا كنصحكم هاد الكويزين ارت فود بروسيسور، رائع جدا، فيه الاوبسيون ديال العجين، فيه واحد 2 يدين كيعجنوا مرسوم في الاول ديالو. هنا خويت واحد شويه ديال زيت الزيتون في واحد الزلافه كبيره، وغنوضع فيها العجينه ونخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. واليوم ان شاء الله العشاء غنحضروا واحد الصوبه ديال الدجاج او واحد الشوربه او حساء زوين رائع جدا. انا كنت مشيت عند واحد صاحبتي وعملاتو العشاء وعجبني بزاف، مع انني انا شخصيا ما كيعجبنيش الصوبه، ما كتعجبنيش، كتعجبني الصوبه ولكن اللي فيها الشعريه وداكشي ما كتعجبنيش بزاف. ولكن ملي ذقت هاد الحساء هذا عجبني بزاف، وداك النهار كنت كنهضر معاها في التليفون، قلت لها عطيني الوصفه وعطاتها لي، وهذه هي الوصفه اللي عملت هي. هنايا غنحضر في نفس الوقت الحشوه ديال الشوسون او ديال الكالزون، وايضا الصوبه ديالنا. فقطعت 2 بصلات صغار، واحده عملتها في هذيك الصينيه، عفوا في هذيك الطاوه غنطيبوا فيها الحشوه ديال الشوسون، والبصله الاخرى غنضيفها للطنجره اللي غنعملوا فيها الحساء او الشوربه ديال الدجاج. غنضيف شويه ديال زيت الزيتون، تقريبا واحد 2 معالق كبار. غنضيف البصل والدجاج
هنايا استعملت تقريبا واحد الصدر ديال الدجاج، قطعته قطع يعني مربعات. الصديقة ديالي قالت لي ضروري في هاد المرحلة هادي ما تضيف التوابل اللي يتقلاو مع الدجاج باش كتحيد هذيك الزفورية ديال الدجاج والطعم ديالو القوي. فغنضيف شوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الاسود، شوية ديال الخرقوم البلدي او الكركم، بشويه كنقصد تقريبا واحد الملعقه صغيره، وشويه ديال السكنجبير او الزنجبيل اليابس المطحون. كيف ما كتلاحظوا في الجنب حطيت المقلاة اللي عملت فيها بصله صغيره مشلطه مع شويه ديال الزيت الزيتون وخليتهم يتقلاو. بالنسبه للشوربه ديال الدجاج عملتها على نار متوسطه، وغنبقى نحرك نقلي هذاك الدجاج حتى ياخذ واحد اللون، يعني يتحمر شويه. عاد نضيف عليه الماء ثم الخضر. الوقت اللي كيكون كيتقلى فيه الدجاج يعني ما نغفلوش عليه، ولكن في نفس الوقت نمشيو نقطعوا الخضر ديالنا باش اون فوا يتقلى الدجاج ونضيفوا الماء نلقاو الخضر جاهزه. هنايا كانت سالات لي الباتري ديال الكاميرا، فبديت كنصور بالتليفون على ما تشارجات الباتري شويه. هنايا من بعد ما تقلى الدجاج وخدا اللون غنضيف له الماء الكافي، وغنخليه حتى يغلى. عاد نبدا نضيف الخضر. هنايا من بعد ما تقلات البصله ضفت لها 2 حبات ديال الطماطم اللي قشرتهم حيدتلهم الزريعه. غنضيف تقريبا 2 معالق ديال مركز الطماطم او مطيشه ديال الحك، وايضا زدت شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود. هاد الحشوه هذه سهله بزاف، يعني بسيطه ولذيذه بزاف. بالنسبه الخضر اللي غنعمل في الشوربه، عندي الفطر، البطاطا، خيزو. اول حاجه غنضيفها هي تقريبا 3 ديال الحبات ديال الجزر اللي قشرتهم قطعتهم مكعبات صغيره. غنخليهم حتى نحس بهم طابوا او قربوا يطيبوا. عاد غادي نضيف باقي الخضر لان داكشي اللي بقى عندي دغيا كيطيب. البطاطا عندي ايضا السلك او السلق، هذه هي الخضر اللي عندي. هي قالت لي ممكن نستعملوا حتى الذره كتجي زوينه فيه، السبانخ حتى هما يجيو زوينين. انا كان عندي السلق طريف وغنستعملو. هنايا غنقوموا بتشكيل الخبز ديالنا، عفوا ماشي الخبز، غنقوموا بتشكيل الكالسوني اللي هما فحال الشوسون. هما انا غنعملهم كبار باش نسهل عليا العمليه، ما غنعملهمش صغيورين. قطعت العجينه الى 4 ديال القطع متساويه، وغادي نطلق العجينه على شكل دائره تكون شويه رقيقه، ماشي رقيقه بزاف، المهم تقريبا واحد نصف سنتيم ديال السمك. من بعد ما طابت البصل ومطيشه والتوابل، زدت واحد العلبه ديال الطون وخليتهم حتى بردوا مزيان. هنايا وضعت مقدار 3 ديال المعالق كبار، او ممكن تقسموا الحشوه على 4 باش تجيكم مقاده. وضعت هنايا قطع ديال الموتزاريلا، وغنسد هاد الكالسوني او البيتزا المطويه وغنقفل فحال هاد الطريقه هذه. الفران انا شعلته على درجه حراره 400، وغنوضع هاد الفطيره هذه فوق واحد الصينيه، وضعت فيها ورق الطبخ او بابي سولفيغيزي، وكملت يعني عاودت نفس العمليه بالنسبه لباقي القطع ديال العجين، ودخلته الفران من بعد ما دهنته بشويه ديال زيت الزيتون. هنايا عندي الخبز، العجينه ديال الخبز اللي كنا حضرناها في الاول، خمرناها 2 ديال المرات. دابا غنقوموا بتشكيل الباغيت ديالنا. غنرش شويه ديال السميد فوق سطح العمل. كيف ما كتلاحظوا العجينه هي مرخيه بزاف، يعني لزجه، واخا هي كتعذب شويه في العمل، ولكن ضروري ما تكون بحال هكذا باش يجينا الخبز رطب وزوين. من الاحسن اننا نطلقوا العجينه غير بيدنا، ما نستعملوش المدلك باش يجينا هذا الخبز هذا خفيف. لقيت انا بان ملي كنستعملوا المدلك كيجي هذا الخبز هذا مدقص. غنطلق العجينه على شكل مستطيل، وغنلويها فحال الباغيت. غنحاول الجناب يكونوا شويه رقاق على الوسط
بحال هكذا. واخا تشوفوا الباكيت ما مقادش في الشكل ديالو ماشي مشكل، هو ملي غيدخل الفران غيتقاد، غيتنفخ وغيتقاد. دهنت هاد المول هذا ديال الباكيت بشويه ديال الزيت باش ما يلصقش، واخا هو هاد المول هذا ما كيلصقش. شعلت طبعا الفران عندي مشعول على درجة حرارة 400 كيطيبوا فيه هادوك البيتزات أو الفطائر المطويين. غنكرر نفس العملية العجينة كاملة. كاينين شي وحدين غنطلقهم في هداك ديال البلبولة، وكاينين اللي غنطلقهم غير بالسميدة. ومن بعد ما شكلتهم غنخليهم يخمروا قبل ما ندخلهم للفران. هنايا الشوربة من بعد ما طاب الجزر ضفت البطاطا، تقريبا 2 حبات ديال البطاطس اللي قشرتهم وقطعتهم قطع صغيرة. غادي نضيف أيضا السلق، وغادي نضيف الفطر، وغادي نضيف السلق هو هذا. وضعت أنا الخضر كاملة مع بعضياتها لأنهم كيطيبوا قد يعني الفطر البطاطا والسلق وضعتهم مع بعضياتهم. هنايا كنذوقوه شويه ديال لان الدجاج طاب ما منوش الخوف دابا صافي. ممكن نذوقوا هذاك الشوربه ديالنا واش محتاجه شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل. انا طبعا ضفت الملحه والفلفل في الاول. غنغطي وغنخلي هذا الماء هذا يفور حتى نحس بالخضر طابت. غنضيف شويه ديال الشعريه، اي نوع من الشعريه عندكم ممكن تستعملوها، عفوا من لي بات. وغنخليهم حتى يطيب وكتكون الشوربه جاهزه. وهادو هما الباغيت من بعد ما خرجوا من الفران. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم كيتقاد وكيجيو رائعين غزالين، لا في المنظر ولا في الطعم. هذا الكالسون او بيتزا المطويه ديالنا جات غزاله بزاف، حتى دوك الاطفال اللي كانوا مع دوك الوليدات تعجباتهم بزاف. والشوربه حتى هي جات رائعه من اروع ما يكون. وصفة فعلا كنشجعكم انكم تجربوها وتستعملوا اي نوع من الخضر عندكم في الدار، ماشي ضروري هادشي اللي استعملته انا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. كنحاول انني نعبر على راسي، واخا شي بعض المرات ما كنتوفقش انا نعبر على راسي بوضوح 100%، ولكن كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. الهدف ديال الفيديو هو التشجيع، هو نشارك معكم بهدف أنني نقول لكم أن الحياة راه ماشي سهلة لكلشي، كلشي عنده امتحان ديالو. هذا راه غير امتحان ماشي حياة دائمة. يعني الامتحان عنده بداية عنده وسط وعنده نهاية، فضروري ما يجي الفرج من عند الله سبحانه وتعالى. كنتمنى إن شاء الله هاد السلسلة هذه تعجبكم وتفاعلوا معها ونستافدوا منها كاملين. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.